السلام عليكم خوتي، واش راكم؟ لاباس بخير؟ ما زالت دقيقة تخلص المباراة. جينا نحكوا على المباراة هذه اللي صراحة يعني ما نزيد فيها ما نقص عليها. يا اخي تعرفوني ما نحبش نزيد، كي نقول رياض محرز لعب وكي نقول رياض محرز ما لعبش. اليوم نقول لكم باللي رياض محرز لعب مباراة مليحة، ونعطي لكم فاش لعب مليحة وفاش ما كانش مليح في المباراة هذه. حاجه الاولانيه نحكوا على زوج لي ماتش، اللي الماتش تاع رامي بن سبعيني ما شفتوش، وانما في الدقيقه 65 راهو ماركا بيناتي، ونديروا الفرق بين مانشستر سيتي ونديروا الفرق بين منشنغلادباخ، والفرق بين رياض محرز او زاد 3 دقائق، والفرق بين رامي بن سبعيني. رحت كيما قلت لكم لهذاك البار باش نشوف بريمي ميطون، بديت نشوف لتحت كان الغاشي، خفت كورونا، ما عاود طلعت الفوق قتلوني بالماريخوانا، هربت نجري من البار هذاك. يا اخي درت لكم في اسمه في البوست المباراة هذه يا خوتي. الاولاني هذاك اللي عجبني انايا تاع اسمه تاع بورتو اف سي بورتو، وهذاك الكولومبي لويس دياس هذاك اللي هبل واسمه وولكر. اغويرو ماركا البيت في الدقيقه 22. يعني شوفوا زوج لي بيت عن عباره عن كما نقولوا اهداف كرات ثابته. الحاجه اللي قلقتني في الماتش هذايا يا خوتي، لا روماركيتو باللي في الشوط الاولاني اللعب كان بزاف على الجهه اليسرى هذيك ما حبتش تخدم. علاش ما يلعبوش على الجهه اليمنى؟ انا شفت، ما نقول لكمش، شفت غوارديولا يهضر مع رحيم ستيرلينغ بعد البيت تاع اغويرو، راه اسمه غوارديولا هضر مع رحيم ستيرلينغ ودار له هكذا جهه رياض محرز. كي بداو يلعبوا الجهه رياض محرز لا روماركيتوها في الدوزيام ميطو في الدقائق الاخرانيين، الحاله تحركت في السيتي صراحه يعني ما راهوش قوي اللي ممكن يدي دوري ابطال اوروبا على حساب واش رانا نشوفوا. اللعب ضعيف، لا ماشي قوي. بورتو نستعرض بهم لان راحوا للسيتي لعبوا وكانهم في بلادهم صراحه. لعبوا، حسيت باللي بورتو راهي تلعب فيه، بورتو ما راهيش تلعب في السيتي. فارق السيتي اللي كان عنده الحظ انه جابوا ضربه الجزاء هذيك اسكو اصليه ولا لا. انا شفت اللاعب غوندوغان عفص على الحارس وراحت البالون اللي داو منها بيناتي. شوفوا خوتي اللعب تاع السيتي، حاجه اللي راهي محيرتني انه 2 حاجات. حاجه الاولانيه كيفاش نتايا السيتي البالون كي يكون عند وسط الميدان رياض محرز ما يلحقوهش لي بال، حتى وكي لحقوه لي بال دار مراوغات شابين ودار كلش في الشوط الاولاني، يعني شت واسترجع. علاش قلت لكم عجبني رغم ان التنقيط خليته 6.6 كما راكم تشوفوا لهنايا، ما راهوش تنقيط مليح، وانما انا ما نامنش بالتنقيط. انا نامن واش راني نشوف بعيني. يا اخي قلتها لكم شحال من خطره، لان واحد يدي بيناتي، انت تجيب بيناتي دير حاله في الماتش، ومن بعد يجي واحد يدير بيناتي التنقيط تاعو يطلع بلافون. رياض محرز في الشوط الاول استرجع كورات بزاف، استرجع كورات فوق اللازم. انا شفتو استرجع واحد 3 ولا 4 كورات اللي استرجعهم ينحيهم مرجل المدافعين اللي كان قمه، كان يراوغ شق الخطوره. في الشوط الثاني رحيم ستيرلينغ عطالو، لا غالب الكارديا عطالو تيراها ديريكت لداخل، خبطت في رجل الكارديا هذه تسرى صارف كلش مغلوق، ما عنده من يحطها، ضربها تيراها يعني على الاقل تيرا، ماشي باركزوب خرجها برا، نو شدها الكاردا. كانت ماركه لو كان رياض محرز يدي يعني منصب مليح في هذه المباراه. الشيء اللي راه محيرني يا خوتي انايا، وهذا هو اللي راه مقلقني، رياض محرز ما عندوش قيمه في السيتي. علاش ما عندوش قيمه في السيتي؟ بعد غياب واسمه دي برون، تشوفوا رياض محرز ما يداش بيناتي، تشوفوا رياض محرز جا كفر الاولاني دارو غوندوغان، جا الكفر الثاني دارو غوندوغان واللي ماركا به بيت، حتى وكان هدف يعني رائع جدا، وانما راني نشوف باللي رياض محرز ما راهو يدي والو. وهذا هو الفرق في الله يبارك في رامي بن سبعيني اللي مدافع يدي ضربات الجزاء، هذا هو المدافع اللي يثبت روحه في الفريق تاعو. نهار ما جات بيناتي الاولانيه لفد البالون قال لهم انا نديرها، دارها هو، ومن بعد زاد دار البيناتي دوزيام. سقساو، انا شفت الحوار الصحفي تاع واسمه تاع المدرب تاعو، قالوا له واش رامي بن سبعين انت خيرت اللي باش يدير ضربات الجزاء؟ قال لهم نو، قال لهم هو حب يديرها دارها ماركاها، زاد دار دوزيام ماركاها، خلاص راهو يماركي خلوه، سما هو اللي راهو يدير. هذه هي اللي قلت لكم اللاعب يفرض روحه. وانما انت تشوف في السيتي
خليتهم دوك نشوف يخلص الماتش هدايا باش نكملوا الفيديو نهضروا عليه ونشوفوا شحال راهم يعني في الانتر في الطليان راهم دايرين من شنغلاطباخ. خليتهم هدف تاع رامي بن سبعيني اللي دار به البينالتي. الله يبارك اللي رامي بن سبعيني اول مباراه له في الدوري ابطال اوروبا راهم سجل هدف الفوز او هدف يعني هدف تاعو الاول اول مباراه اول هدف حتى وعلى طريقه ضربه الجزاء. يعني اللاعب اللي فرض روحه اللاعب اللي راح للفريق هدايا خدا احترام راهو خلاص المباراه خدا احترام تاع النادي خدا احترام تاع اللاعبين خدا احترام. هذا هو الفرق بينه وبين رياض محرز اللي لعب كاع من الجهه اليسرى. يا خوتي دوك نشوف شحال راهم وسمهم. يا خوتي تشوفوا نتوما الوسط الميدان يجي يدور رياض محرز يجي يمدلو بالو يعاودوا يدوروا هكذا ويمدوها ملهي حتى ملهي راهي مزيره. انا هذه اللي حيرتني هذه اللي خلاتني نخمم بزاف. حتى ملهي بار اكزومبل كاين جروب تاع لاعبين يعني اللاعب ما راهوش وحده زوج ثلاث لاعبين معاه 4 لاعبين بصح يقدروا يوصلوا الكره. وانما رياض محرز يشوفوا لاعب معاه ما يقدروش يوصلوا الكره. انا هذه هي اللي راهي مقلقتني هذه هي اللي كيما نقولوا ما تحس باللي ما راهمش يلعبوا مع رياض محرز. يعني العصابات تبقى عصابه مهما كان ورياض محرز لازم كيما نقولوا واو. الانتر ومنشنغلاطباخ زوج دوك نشوفوا شكون ماركا بيت الدوزيام دقيقه برك. الاهداف شكون اللي ماركاهم رامي بن سبعيني دوزيام ماركاه جوناس هدايا هوفمان مليح زوج رامي بن سبعيني. دوك نقول لكم التنقيط لايف تاع رامي بن سبعيني لايف راكم معايا لايف نوري لكم لايف التنقيط تاع رامي بن سبعيني. رامي بن سبعيني التنقيط تاعو راهو 7.2. دوك نقول لكم التنقيط تاع رياض محرز اون لايف ديريكت شحال عطاولو في المباراه. رياض محرز عجبني دار مباراه مليحه. وانما كيما راني نقول لكم على حسب واش راني نشوف رياض محرز اللاعبين ماهمش يلعبوا معاه. يعني باش تزيد ندير لكم الخوف والله غالب هذه هي الحقيقه. انا ما نقدرش نخبي الحقيقه انه رياض محرز مع شتو طوريز ادخل طوريز ماركابيت علاه وصلاتو الكره كي وصلاتو الكره تما هدايا يزيد يدير خاطر او كيما نقولوا رياض محرز المنصب تاعو اللي يكون في 6.6 رياض محرز المنصب تاع رياض محرز اللي يبقى فيه خطوره. هذا واش حبيت نوصل لكم يا خوتي انه المنصب تاع رياض محرز والفريق هذا تاع السيتي انا صراحه ما نكذبش عليكم. ولو كان رياض محرز ما قدمش اليوم مباراه نقول لكم باللي ما قدمش مباراه وتعرفوني قلتها لكم شحال من خطره رياض محرز ما عجبنيش. ولكن اليوم رياض محرز عجبني. وانما اللعب ما كانش بزاف ما عليه اللعب كان بزاف من الجهه اليسرى. هذا هو المشكل تاع الفريق اللي راهو فيه والعصابه اللي راهي فيها. كوفرو ما كانش نتاع رياض محرز معروف بلي كوفرو مع السيتي تيرا 3 اللي كوفرو راهم ماركي منهم زوج يعني 3 تيرا غير 3 او 4 راهم ماركي 3 على ما اظن راهم ماركي منهم زوج. كيفاش انت يطيح كوفرو يجي يديه دي برون دي برون كان هو اللي يدي يطيح كوفرو دوكا مع غوندوغان عنده بزاف ما لعبش يجي يدي قال ما تيريش انا نتيري بلاصه علاه افرض نفسك يا خويا رياض محرز افرض نفسك. اللاعبين راهم يفرضوا روحهم راح مستنيك. علاش راهو شايد منصب اساسي لان راهو يفرض روحه ما نخرجش يخبط يدو كي يخرجوا غوارديولا كي طيح بيناتي يا اخي خطره جاب بيناتي رفدها قال انا نديرها بحضور كيفين دي بروين. انت دوكا غوندوغان هذا كان اصابه ما على باليش شحال عام هو مصاب ولا ما على باليش شحال 6 شهور ولا 7 شهور ما بانش كاع جا اليوم دا كاع لي كوفرون. وانت واش راك دير اخويا رياض محرز واش راك دير يعني صراحه شوف انت فارق من نجم كان يدير لي كوفرون كامل كان يدير لي بيناتي كامل في مانشستر سيتي يجي الفريق هذايا ما ينحوا له كلش ينحوا له كاع لي كوفرون ينحوا له كاع لي بيناتي ما ديرهاش كوفرون ما ديرها حتى في غياب كيما نقولوا واسمه في غياب كيفين دي برون ما ديرش حتى بيناتي. انا رامي بن سبعيني نستعرب به رامي بن سبعيني راح لالمان فرض روحه حتى اللغه ما يعرفهاش فرض روحه راح للنادي فرض روحه بالاحترام. اللاعبين كاع يحترموه كيطيح بيناتي كاع يشوفوا فيه يروح يرفدها ويديرها. لي كوفرون شتو يدير لي كوفرون يعني الله يبارك رامي بن سبعيني راني فرحان بزاف اللي النادي تاع ميشن غلاطباخ اللي يحترم اللاعب الجزائري تاعنا
تسمى كيما نقولوا نشوفوا نسيبورتي صافي بليزير. انا مانشستر سيتي تخسر صافي بليزير لو كان تخسر، ونتمنى رياض محرز يقدم اداء مليح ويسجل اهداف، بصح السيتي نتمناها دائما تخسر حتى يخرج منها رياض محرز، لان السيتي اصلا ما راحش تدي شامبيونز ليغ بهاد العقليه، وما راحش بهاد طريقه اللعب، ما راحش تدي شامبيونز ليغ هكذا. وانما كي شفنا باغ اكزومبل الانتر البارح طلوا 1 ربحوا، وشفنا وليدنا واسمه وليدنا محمد فارس لعب 90 دقيقه، واللي كيما نقولوا كاين هادو هما الانديه اللي نسيبورتيهم، ما نسيبورتيش انا النادي اللي راهو حاقر وليدنا. خاوتي مبروك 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 المحمد فارس بالفوز، ومبروك مبروك مبروك التعادل خارج الديار اللي منشن غلاطباخ، والهدف الاولاني اول مباراه اللي رامي بن سبعيني، والهدف الاولاني تاع رامي بن سبعيني يعني صراحه اللي خلاني نفرح، وصراحه اللي نحس باللي عندنا لاعب اللي يخبط يدو على الطابله. ونقول المحرز مالغري الفوز نقول لك هارد لاك، يعني انه ما راهمش يلعبوا معاك، هارد لاك انه راهم يدوا لك لي بيناتي، هارد لاك يا خويا رياض محرز، يا حبيبنا رياض محرز يا اللي نحبوك من قلبنا كجزائريين ونحبوا طريقته والفن تاعك، نقول لك هارد لاك لانك ما راكش دير لي كوفر وما راكش دير لي بيناتي وما خلاوكش تفرض نفسك. خاوتي هذا واش عندي واش نقول، ما نطوش عليكم، وان شاء الله نحاول غدوه نوجد لكم فيديو تاع واش راهم يقولوا بين الثلاثي محمد فارس ورياض محرز ورامي بن سبعيني. ما نطوش عليكم خاوتي، ونقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. سلام.